واش غنقول لكم؟ غالب الله. اللي بغى يدير التجربة يجي مرحبا، ها يجي ينقش معايا هذا العام، عطى الغلة توكل على الله. هذه 70 عام وانا كنقش، هي دايرة لي بالريوه بالريوه. شنو السلام عليكم اخوتي المتتبعون والمتتبعات، تحياتي لكم والشكر لكم. كنحييكم هذا المنبر. حنا رحنا في العروبية في البادية ديال تاونس، اقليم تاونس حياينا. كيجي وحده كتجي من فاس ولا من طنجه عايشه في الكلاس، كتاكل كتشرب غير اللي واجدة وعمرها شافت التماره. كتجي تقول لك الزيت غالية، شحال هاد الزيت؟ زيت 100 درهم. انا الزيتونه هذه 70 عام وانا كنقش، هذه 70 عام وانا كنقش، هي دايرة لي بالريوه بالريوه. شنو غنستافد؟ لا هذا الجنان كله كيدير خنشه ولا جناشي كنصوروا فيه داك البركة باش نبيعو حنا ب 100 درهم. كتجي هي تعارض تقول لك زيت غالية. الزيت اختي راه ما غالياش، انت عايشه في الفيلا والكانيش. انا هنا غير الفاس، الفاس وحفا. ها انتم اخوتي الفاس وحفا، حركية راسية انا والله القسم. هذا الشيء اللي راح نشوف فيه دايرة مرة رخيصة. ديو تقداو الزيت، الصحة والمواد ديال التراب. هادشي تقول لي زيت السباليون داخله، شنو زيت السباليون ولا شنو كتاكلوا نتوما زيت السباليون؟ عارفينها منين جاية؟ هادوك السباليون كيطلقوا غير الماء ديال دواد الحار ولا ما عرفت شنو. زيت السباليون ما يعطيكم. اش من زيتون عندهم اسامة السباليون؟ يقول لك السباليون. لا لا لا، اش من زيتون عندهم؟ اش من زيتون عندهم؟ بيكنوسيو. شنو؟ بيكنوسيو. حنا زيت ديال السباليون بيكنوسيو. الزيت المغربية راه زيت حره، دي الزيت والصحة والنظام. تقول لي زيت ديال السباليون ولا قطع الله يدير الخير اخي يونس. الله خدام. وهذا اللي عندك اخي اسامة شنو هو؟ هذا الهنشره. تعال وريني. بشوية صاحبي، قطع لك طير لك شي حجره في عينك ولا. دا اسامة، اسامة. اسامة اللي بغى راه كيخدم ب 500 درهم الساعة. دا صاحبي اسامة. دابا نهضروا دابا في المعقول. دابا شوف، دابا اللي بغى يدير مثلا شي جنان الزيتون باش كتنصحو؟ كنصحو خويا يبعد منه. انت كتغشى ودوده كتجي كتاكل، كيجي المرض كيضربو كيحطمو، كتبقى انت كتليد كتاكل انت كتضرب تماره. هذا عنده ازيد من 95 عام. ما عرفتش واش هو اللي كبر ولا بوا اللي غارسو. واش غنقول لكم؟ غالب الله. اللي بغى يدير التجربة يجي مرحبا، ها يجي ينقش معايا هذا العام، عطى الغلة توكل على الله. صافي اخي يونس، قطعت الفيديو اخر ان شاء الله ونتلاقاو مع الجمهور. يلا الله يعاون. اخوتي هاد الارض هادي كنعشبوها، كنحيدو منها دوك الاعشاب الضارة اللي ما غيصلحوش، كنحيدوهم باش غادي نحرصو ان شاء الله. هاد العشبه اللي كنحيد دابا راه جرنيش، ملي كتكون في الماء الربيع راه كتكال، كتكون فيها الشوك ولكن كتنقى وكتكال. ونسأل الله سبحانه وتعالى غيثا نافعا قريبا وقد زيرات الخوت. ايوا الانسان كيضيع صلة الرحم وما بقى ما يعجب، كلشي ولا كيجري طوالو، ما بقى صلة الرحم، ما بقى توقر الصغير، ما بقى كيوقر الكبير، ايوا ما بقى كيحتارمو، صلة الرحم تقطعت. هذا هو سببنا في هاد الجفاف، والعشور ما بقاتش، الزكاة مبقاش الواحد كيعطيها. ايوا نسأل الله سبحانه وتعالى. هاد الوقت هادي هاد الأرض راه مزروعة هادي، ولكن راه دابا ما كاين لا شتا لا والو. نسأل الله سبحانه وتعالى فرج قريب. وهاد الأرض راه مثالينها بالتعشاب، راه تزرعت وتحرثت. ايوا نسأل الله سبحانه وتعالى غيثا نافعا. وحياكم الله الإخوة، وما تنساوش والأخوات، ما تنساوش الإعجاب بالفيديو ودعم هذا المحتوى بالاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.